سلام عليك عبيتي لما مع سرر حخاري شامت أرشارو يخن بطعمي يغليل كم تحب النجار بس لكن بس حتى نبوشت مسنجر جنك عاش معك سرر تخون كان بطعمي يغليل بيشا مسارحي وقت هذا لكن أزي شتايو أمكي خييتش معك أم جمرة لهم تخونها سمعت أرقمك أمكي خا جنك عاز ما خا تهالي كنت تيجي سلسلة تصرحوا يدخلها حانتي زي بتشغل صرحة يخن لحتى كلمة قال تسرحنا بطعمي حماضها إنه عاوز أمك خبيلة والسجارة شو تايل جورا اللي لخو مالجي شو تا بس لو لكن عند عطفت جورا لتخيخن بتحرقه إذا مسارح زال يعرى الله اللي نازل مسرحه جن كعس خاتن إذن بحزيلكن كارتون ويكعقوب ناشاهي ذاتكم العراو زلا بس وقت جورا تخيخن إنه بطعمي غالي ندعي أنا بزح شمعة كبيدي حولكوا هاي بالنسبة معين خاري خاص سرحنا قتل هنا قليليو سرح أخن أحواتي معنا بس حسن حتى أنت أخذتكم لو تعنتي ما ترى ما سرح وقالت له وشت إنها ما دخلنا إذا فعا كفتنا الثمانية شيء سمع على بخخ سمع أو تأي سهبة دي كده قاموا لي أو تأيو زناي كرم أمتأيو مالتي كو خاصي عارفة إذا أمانتها اللي كذي أسك سرح لني الحين نحرس خامين خايدي سرح نجري لنا شو مع سرح ما نما يرينا أنا أو فيديو يري أو فيسبوك مالتي أنا مسارح خاشي إن تهيبة هي مسارحية بيان سجن بخارطون كعال زي ما يكون شرح سرح سلسلة كم زعان تزور كون مالتينا كل اليوم أو جزء كم زي كرخن سرح بالخن كتر هتخلى أنا حواتي ماري أنا ترجيكم خون تسفي قبر سلا عم باع سرر حتى أنا حواتي كاميرا مان لحزة اللي لازم كي أقطع لي كم أتذكرني سارحة أنا تتمشي كن لايك شير فورو أي ترى